صيدا يا صيدا. فرجيناهم صيدا المطاعم، فرجيناهم صيدا السياحة، فرجيناهم صيدا السوق القديم، بس ما فرجيناهم وما ركزنا على صيدا السمك من تحت المي. ومنبلش من تحت المي، وهيدا اول حلقة رح تشوفوا الغطس، ورح تشوفوا انه صيدا فيها كثير كثير كثير. صيدا فيها مطاعم حلوة، فيها سمك طيب كثير، وفيها اشياء كثير حلوة تنشاف تحت المي. في صيدا، في عندنا الزيره بصيدا. رايحين هلا على الزيره، بدنا نعمل diving، بدنا نصيد سمك، بدنا ناكل سمك، بدنا نفرجي الناس، بدنا نفرجي كل العالم صيدا كيف من تحت المي ومن فوق المي. لانه وقفنا نعد وصاروا كثير كثير حلقات، بنقول صيدا الحلقة اللي ما بعرف يمكن 20 ببلش مشوار. يا let's go. جاهز؟ أنا جاهز وكثير مبسوط، مبسوط كل ما أرجع على صيدا، غريب هالإحساس، ما بعرف شو بدي أقول، البحر روعة، الصوت، الشمسات، الترابات، الأجواء الحلوة، ولو شو ما صار منكفي، عبالكم تعيشوا different experience وتشوفوا إنه بلبنان أكيد فوق المي أحلى بلد بالعالم، بس كمان تحت المي. رح أعرفكم على الشباب ورح نبلش. هلا قالوا لي بدي أقدف من هون لهونيك، هاي مش أكيد كثير. Let's see. زياد جمعة، مهنتي الأساسية محامي، ما لها علاقة بالبحر كليا، بس هيدي هواية ومن القلب طالعة. نحن كل أحد بننزل على البحر بنعمل كاياك، جمعنا group بصيدا، group كاياك صيدا، وأهلا وسهلا بالجميع، أي حدا بده يجي أهلا وسهلا. صرنا فوق ال10 سنين بننزل، كنا شخص شخصين على البحر، ومسابة documented بالصور على فيسبوك، طلعت لنا عن جد الخبرية مش من زمان، وبلشنا شوي شوي نتجمع ونكتر. هلا نحن فعليا كاياك صيدا، الشباب نقوا الاسم على اعتبار نحن بصيدا وعندنا البحر وكذا. اقل شيء في 30 ل 40 كاياك، ومين ما بيجي لعنا اهلا وسهلا بننزله معنا مشوار. عملنا مشاوير من الناقوره لطرابلس، كل ما يكون هيك الجو رواق، الجو الحلو بشكل عام، بننقي منطقة وبنروح. نحن عندنا هون two types of kayaks، عندنا ال stand up paddle SUP، والكاياك العادي اللي هي class non inflated. Experience جديدة وفريدة من نوعها، كاياك من هون للزيره. قديش واحد بيقدر يعمل اشياء بلبنان. Great way to start. كمان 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 سبقونا، سبقونا كلهم. يلا let's go. اهلا وسهلا بصيدا ومع كاياك صيدا. يلا. Very nice experience. مش بس حيلا تقديف، تقديف بالقلب كمان. مثل ما قلنا group كاياك صيدا، مجموعة شباب وصبايا، جمعنا البحر، جمعتنا هواية الكاياك والبحر. كل أحد نحن موجودين بصيدا، أي حدا بحب يجي أهلا وسهلا، معه كاياك ما معه كاياك ما في مشكلة، أهلا وسهلا كمان. ورقم التليفون 76 88 77 00. عنا صرت عنكم كاياك check. هلا صار وقت ال diving، نحن وصلنا على الجزيرة، Scuba Bubble ناطرينا، استقبلونا على ال boat تبعهم. معكم محمد كزبر من نادي Scuba Bubble. نحن لنا 3 سنين بالغطس، نوعا ما جداد، بس اكيد عندنا يعني certified instructors. نحن تابعين لمنظمة ناوي، بننزل كل ايام الاسبوع حتى بالشتويه نحن بالمي. العالم فيها تتصل فينا على 70 175 927، او فيها تتواصل معنا على الانستا scuba_bubble 1 او على الفيسبوك. في شغله ما حكينا عنها، ما رح نصورها اليوم بس رح نفرجيكم الفيديوهات تبعها، هي هالمعدات الكبيرة اللي حطيتوها تحت المي. شو حاطين تحت المي والناس فيها تنزل تشوفها؟ okay، نحن من تقريبا سنتين لثلاث سنين نزلنا معدات دبابات وطيارات بهبه من الجيش اللبناني، وطيارات خاصة بهبه من الطيران المدني، ونزلنا باصات لصاوي زنتوت بقلب المي. هولي كلهم ساووا حديقة صيدون المائية اللي العالم فيها تنزل عليهم من beginners ل advanced. okay، هلا نحن مع نادي Scuba Bubble حنعمل briefing. Ready? Ready. شو شباب؟ ولا أروع. Amazing. لقينا الحرف، سمك، visibility بتعقد، صور حلوة. Yep. يلا بنعيدها. ايه صرنا فوق، صرنا فوق. هلا هيدي في عنا او معصرة حامض، وكنا عم نقول بدنا ناكل شيء تحت، او بيطلع لنا شيء حبة لولو جوا، وبنسعف الشعب اللبناني كله. الجزيرة هي عجقة، هي طاولات، هي أراجيل، هي أكل، هي كيوسكات، هي المنارة، هي منظر، هي بحر نظيف، في كتير اشياء فيكم تجوا تقضوا نهار هون. هي open للكل، واكيد كاياك. نسترجع ما نقول كاياك. شو جبنا لكم؟ اجروي، شتروب، فريدة ومليفه. بلشنا نغرب الحديث بس عرفنا على حالك. منحوس من متعوس المتشائم من صيدا. ابراهيم بوجي. ليش بعثوا لك ال king؟ هن بيقولوا انه وقت اللي خلي ابليس كنت شاب عم ضيف مغلي. اذا عقولهم هن. اذا متشائم مع هالضحكه الحلوة. انت حبيب قلبي. ايمتى قصتك انت والصيد بلشت؟ من وقت اللي كنت فاتح كيوسك من 30 سنة بالجزيره هنيك. انا اهلي صيادين، يعني نحن عندنا المرة بالعائلة بتخلف الولد بالمينا. كنا نقلع على بحر اسكندر بالزمانات. قديش هينة للعالم توصل لعندك؟ اعطيهم اياها مثل ما هي من الاخر، كيف واحد يوصل؟ ولا شيء، بيجي على اللانشات السياحية قريب حد القلعة، التورية إلى سنبل، اي لانش قول له خدني على كيوسك ال king. ما بدل حد، ما بضيع حدا يعني. Comme le drapeau du Liban. قوية. Ou si tu veux, on parle français comme les oiseaux gazouillent. If you like, I speak English good. Not bad. قلت له متشائم؟ شفتها. هيدي حبه فريدة بيجي فيها شوية قشر يعني. بدك بالفرنساوي وحده؟ Mieux vaut tard que jamais. بتعرفها هاي؟ Plus que tu penses. Je sais la langue française comme je sais mon visage au miroir. وبين البحر صداقة قديمة ووطيدة. صاروا 52. هلا أنا بنزل بلعب بالشدة تحت. حافظ الحمد لله. ضحكتك حلوة كثير حبيب قلبي. إيجابيتك بتعقد. وبتقلنا وشربتنا قهوة. ايه ايه ايه. هلا حتشرب قهوة عندنا ترطب ريقك، بس وجودك عندنا أكيد حيرطب لنا روحنا. يعني أنت هون عم تشرب قهوة ترطب ريقك، بس وجودك عندنا أكيد حيرطب لنا روحنا. ده حبة test بعد، جربنا حبة طلع الزيت بعده بارد. ما فينا نسقط بطاطا إلا ليكون الزيت حامي مزبوط. بيفعر بالزيت السمك، يعطيك إشارة إنه خلص انقلب. أول شيء السمكات من صيدا، شغل صيدا، سمك بلدي، السمك والسردين كله طازة عندك، حتى الخبز، حتى الخبز خالي من الزيت، كله خالي من الكوليسترول، كله HDL. ايه؟ ما في شيء فيه LDL. لا ما في لمعة ولا شيء، ولا شيء. 100%. المتبل نحن بنشوي الباذنجان ببيتنا، عملية التصنيع بتتم هون، بس حتى الخضرة كلها بنغسلها بالبيت، يعني مسألة تقميع البندورة، يعني عاملين quality عالي. شغل البيت مثل ما انت بتاكل وبتطعم عائلتك بتطعم الناس، نفس الشيء. même chose. مهمة. سردين روعة، فريتات مثل ما ستي كانت تعملهم، سمكات هلا خلصوا، خبز مش سربين زيت، باذنجان روعة، مقالي على القد. اعطينا ربطة خبز ذرة محمد، جيب له خبز عادي للزلمة. I'm loving it. بركي عمل diet. Diet. الكينج قصة كبيرة، أكلاته طيبين أكيد، بس هو قصة. نحن ما لنا شيء بوجودكم. لك أنت شغلة كبيرة. أنت حبيبي. إن شاء الله تضلها ضحكة على وجهك وناس نعدي منك. أنت تاج ذهب، أما تيت. إنسان طيب كثير. Experience حلو كثير. خلينا نبلش اول شغله الكاياك على بكره، بعدين الغطس، الشباب بتاخذ العقل، اكلات عظيمين بالاخر، في واحد يقضي نهار كثير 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 حلو، unexpected. انا جاي اصور حلقة واركض من مطعم لمطعم، لا ميدوس اللي حضرنا هيدي الحلقة outstanded himself. يلا great، من هون بناخذ الشخطوره الكثير هينة بتوصلنا على ال port. صار وقت الحمام. نعم صار بدها. يلا we back. لا لا come on come on come on come on. عملنا sport، غدينا، غطسنا، تحممنا، بيع بالدكانه. شو بتعملوا؟ عم بيع جبنه، لبنه، شوكليت. اخبارك، جمعنا شوية مصاري وهلا وصلنا وين؟ على مسمكه الكرس. قلنا لكم اليوم seafood and fish day، فوصلنا على محمد الكرس كثير مشهور على الطريق بوجه القلعة. محمد القرص ابو سعد، جدا اب كله بياعين سمك وبحريه، الجدود بحرية وبياعين سمك. احلى سمك شط لبنان، احلى شط. رائع، نظيف، مرتب، زيتات كذا. قلي هون عندنا الشوي. يعني انا بوصل بنقي سمكات بنظفهم هونيك. ايوه. برجع قلي شوي العدة كلها سوا. ايوه كله fresh، يعني من برا fresh، السلطة fresh، السمك بينقلى جنبك بيظهر برا على الطاولة. ويلا الخبز المقليه غير شكل، حتى الخبزة مقلية fresh. حبيت حبيت كثير. اول شيء حبيت النظافة، تفاجات كثير، حبيت الطريقة، دغري بتركب السرعة، فيكم تاكلوا باقل من 10 دقائق. حبيت الخبزة اللي بتنعمل دغري، حبيت البطاطا اللي بتنقص على الايد. وجيت سالت قلت لهم بتحطوا ثوم بالمتبل؟ قال لي اكيد لا، بالصيفيه اكيد لا. حبيت عبالي تبوله بلا بصل، تكرم عينك، عملت هلا بدقائق قليله. Nice place. حمضاتها مظبوط، بندوراتها مظبوطين، fresh. اخوي مقلية مظبوط، من شكلها بتعرفوا قديش طازة. عظيم. شغلة كتير كبيرة. تنوع. بلشنا اول شيء على الجزيرة، بعدين كفينا على محل كتير street food، هلا وصلنا على محل فينا نقول شوي upscale اسمه فلوكا. Hi بسام. Hi، كيفك؟ محل حلو، view الجزيرة، وجوا فاجأني ال display تبع السمك قد كتير. بنقدم كل شيء اكل، يعني seafood وثمار بحر، مش بس سمك. واكثر شيء نحن مشهورين فيه انه كل سمكتنا هن من صيدا، يعني كل شيء بتشوفه على البراد هو من صيدا، سلاطعين من صيدا، قريدس من صيدا، كل سمكتنا هن من بحر صيدا. Restaurant قد صار له؟ صار له سنتين على القد. رح نقعد برا وندوق. يلا شيء كل شيء من الصبح، يلا كمان. حبيت الاختراعات كثير، الصحون حلوين، شكلهم كثير حلو، والفكرة الشوي اللي عم يصير لذيذ كثير، مغطية بالملح وقدامكم بترجع تنحط مثل ما هي. الخبزة ما مقلية عندهم اياها جوا تيقلوها كلها سوا بفرد شقفة، وجوا مثل مغارة علي بابا. حمص فلوكا قديش كريم ال portion، وشكلها كثير مهضوم. هي فلوكا محمصة، حمص مع ريدس. Very interesting. ريدس باللوز جديدة الفكرة. Very interesting. هيدي special، هي تبولة مش بالبقدونس بس تبولة بالروكة. ولا مرة فكرت قصها هالقد صغير، بيطلع كثير طيب. عالطازة يا سمك، سمك شبكة وصنارة. اهلا وسهلا فيك انتوني. هون محل family business زي ما بتعرف، فتحنا صرنا تقريبا سنتين فاتحين بصيدا بالسن الكبير. زي ما شايف عمارة قديمة رممناها، زبطنا كل شيء. المطبخ بيفتح أول شيء الساعة 11 الصبح لحتى الساعة 12 بالليل. مثل ما شايف عندنا كل شيء مأكولات بحرية، seafood، مازة لبنانية، مازة غربية، حسب كل زبون شو عباله. في سمك مقلي، سمك مشوي، قريدس، كل شيء موجود. طيبين. حبيت حبيت كثير. مشان اقول بيقولوا ختامها مسك. بتصل على محل family business بتحسوا النفس عم بيطلع من كل صحن، المكونات عظيمة بس النفس، النفس اللي ما بقدر افسره او اقول لكم شو يعني. فيني اخبركم انه كل لقمة اكلتها فيها احساس وفيها حنيه، فيها طعمات مظبوطة وهينه and straight to the point. من الحمص، من الحر تبع البطاطا، من الباذنجان مقلي مش شربان زيت، شغل نظيف، شغل كثير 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 نظيف. وهون مقصوصين صغير carpaccio وبيقرشوا على الاطراف. Very good job. ختامها مسك، الاخر بيربح. طبعا خبز مقلي وحمص روعة. هلا هو بيستحي شوي، بس بدي اقول لك ميرسي، بدي اقول لك برافو، اكلاتك روعه روعه روعه، مهنيك انت والمطبخ. ايه اكيد انا شايف جوا، وبدي اقول لك انه الاكل كله بيظهر للعالم نفس الشيء، نفس الخبرية، كل مثل ما ظهر لانتوني مثل ما بيظهر لكل بقية العالم. صحة وهنا، اهلا وسهلا فيك، تشرفت. هنيك. وهيدي ال eggplant الباذنجان انا بربحها جايزة. صحة وهنا، نحن بنعملها شوي crunchy، حسب في زبون بتطلبها كبيرة شوي، بس هي شوي crunchy اطيب. طب انا قويك. صحة وهنا. عرفتني على الحلقة نهار حضرت سمك وتركتني أنا آكل وأنت اختفيت. كان نهار حلو، مهم، نهار حلو، سمك طيب، سمك بعقد، diving كان قوي. مزبوط. طلنا على روم، محل مهضوم، هو بيت عاملينه مطعم، بدنا نقعد ناكل عندهم بس حبتين بطيخ ونفل بس. عظيم، وصلنا على روم. روم تستاهل حلقة، ضروري نرجع نصورها. بروم توصلوا ما بتضيعوا، انتم طالعين عجزين، عندكم rond-point مع شوية مي. I love Rome، les caves de Rome، بطيخة ان شاء الله تطلع طيبة. لا طيبة. هم ظابطة معك. nice talk. زاهي طويل، نحن بعزور بمنطقة جزين ب Blue J Valley. Blue J Valley is a resort. We have accommodation, we have a restaurant. كم أوضة كلهم سوا؟ 26 in total. دايما بقطع قدام الطريق وبشوف Blue J، شو يعني؟ Blue J هي actually هيدي الوادي اللي نحن فيها اسمها وادي أبو زريق. أبو زريق is a bird which is the blue jay. Great. Yes. لكن full experience، واحد بيجي لعند هون في ينام ياكل ويعمل activities partially in the resort وبالمنطقة أكثر بنص الطبيعة. Amazing. ليش؟ لأنه ال AC داير، محضرين ناطريننا، فيها اوضتين نوم، اثنيناتهم king size bed، صالون مهضوم، TV، view تعقد، super professional. شاليه كتير حبيته، individual house، فيكم تكونوا عندكم privacy تبعكم وما بتتعاطوا مع حدا وما بتشوفوا حدا. وفي شيء تاني كمان، اذا عبالكم ترجعوا تستردوا ذكريات الطفولة او تعيشوا مخيم مع شوي upscale luxurious، في AC جوا وفي حمام وفي تخت double bed بس بخيمة. والله حسيت حالي ببيت لبناني علو السقف 3 امتار. عبالكم تشوفوا؟ تعالوا معنا. I love it. بعلق اغراضي، AC، برود، مننام على تخت مريح، الحمام سوبر مرتب وما راح تتحمموا بالحرش. جيب اولادي وبقول لهم نحن وصغار يا اولادي هيك كنا ننام بالخيم. عطراب كنا. We have a pool. Our pool is 17 plus. You can come, relax, have a very nice drink at the pool. Plus our restaurant, yummy food. فيكم تتعشوا عنا، تتروقوا عنا the next day. ماني مضطر في المحل. Nope. Unless بدك تزور منطقة جزين كلها وحابب تتعرف عليها. اللي حبيته كثير انه في كثير كثير زيتون، في صنوبر maximum، صوت الطبيعة عم تسمعوه بعتقد ما بيحكي عن حاله، برواق بشكل مش معقول. وما بعرف اذا كل هال 26 زبون اللي عندك اياهم هالقد مهذبين، بس ما في ولا حس، والناس بتشبه بعضها هون. Yes. I love it. Thank you، اهلا وسهلا. Great job. نحكي عن مونة، المونة الكم، مونة من الضيعة بتدعم الناس. Both، في قصص نحن بنعملها هون locally، عندنا كركه مثلا مثل موارد، مزاهر، عرق. حبيت كثير اللوجو، حبيت التفاصيل تبعه، يعني اسمها ذهب ذهب بس فيها ذهب صغير، very nice. في قصص بنجيبها من المنطقة مثل سمنه، مثل عسل، from local let's say production. Packaging مرتب حلو مسكر على الاخر، ذهب، الورقة مطبوعة مزبوط، and I'm sure اللي بيشتغل هالقد بال packaging اكيد جوا بيكون كمان كثير مهم. طلبنا room service، اجت القهوة لبنانية غير شكل، قاعدة بالرواق والطبيعة، ب refresh نص ساعة بنقلع. يلا cheers، قهوتنا بتجمعنا. Cheers. زاهي impressive عن جد، يعني الناس اللي عم تحضر يمكن هلا عم بتقول انه معقول منبهر هالقد انطوني، بس انه عن جد بتوصل على خلينا نعتبر اوتيل او guest house او resort او forest experience، سميها بدنا نسميها، بتنتظر انه يكون في اكل عادي انه بالاخر، وبيجيك هول. Wow. ال restaurant من اول ما فتحنا Blue Jay restaurant، وال cuisine mainly Lebanese cuisine. Okay, we have a small international menu inspired by authenticity اذا بدي اقول، يعني we love Lebanese food, we're trying to serve Lebanese food من دون هلا في small twists بكم شغله، بس انه simple. Restaurant بتعطوه اهميته، مش مفروض واحد ينام هون تيجي على restaurant. مفتوح للكل، بيجوا من برا اكيد. Cheers. Cheers. ميدو، انت عارف شو ناطرنا؟ عارف شو ناطرنا لانه جيت بال weekend كان بيعقد، اخذت قرار انه اجي بعد نهار كثير طويل كان من الزيره للسمك، قلنا لازم نجي عند Blue Jay ناكل. ما هناك ما تقبلش. الك الك الك. شغلت لي بالي. انا بس بدي اخبركم انه سمبوسكية اول شيء سوبر رقيقه ومحشيه بكرم، الحمص وقفته مثل ما لازم، extremely creamy، كثير طيبة كثير كثير مش شوي. هاي شو، سمبوسك او كرواسون؟ كرواسون. Wow، كباب خشخاش. لفت نظري اول شيء انه الصحون كثير حلوين، presentation عظيمة، ال flavors على القد، ال variety عظيمة. ليك هون، ليك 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 الواحد حجمه ايه؟ عم باخذ هيدي. ليك الكبه قديش رقيقه وقديش محشيه حمص مع لحمه. اوف، Oh my God، مش مقبول. اللي بعد ما اجى لهون برفع 10. اللي بعد ما اجى لهون معناتها بعد ما اجى على المنطقة. أنا هذا رأيي. تأخرت أنا شوي. ايه تأخرت كثير، بس لا خلص بعترف أنا تأخرت. المطعم أكلاته عظيمين. القوط حبيتهم كثير، صوت الزيز، الأجواء، تمشي بين الشجر، ال lighting قديش مرتب، ال AC بالاوضه قديش قوي، بتاخذ قديش مريح. برجع خبركم بكره الصبح. وبالاخر الاكلات روعه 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 رجعت. ميرسي. طيب ركز هونيك، انا عم بتنقص. اول شيء ترك اللحمة تكون هيك. طيب بعد عني ما بعرف ليه، بعطيك شوي، انا بدي اشوف. يلا نهار طويل بيخلص هلا، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا فيه. انا وميدو نتعشى وبنلتقى فيكم بكره. اذا العشاء هيك كيف على راس الترويقه غير شكل بتاخذ العقل. Okay اسالني. خبرنا انه منا مشي حالك؟ ما اخذ ال vaccine. فيسبوك حبيبي. ايه حبيبي، اهلا وسهلا فيك. فينا نغطس فيهم؟ رائع. بدنا ننط. 2 1.